ليش ما كتاكل بحالها؟ كنت تمشي معها مشكلة هاي الحية. ركز فيها. عندها مشكلة هاي الحية على فكرة. صح؟ طلع مش عارف وين بتروح. استنى اشوف. تعرفش شيء. شيء. تقربش ايدك، عندها مشكلة. شايف؟ كيف تقلب راسها.